هيلا هيلا يا بحر، هيلا هيلا يا بحر، هدي يا بحر هدي، طولنا بغيبتنا، ودي سلامي ودي للأرض اللي ربتنا، للأرض اللي ربتنا. هدي يا بحر هدي، طولنا بغيبتنا، ودي سلامي ودي للأرض اللي ربتنا. هيلا هيلا يا بحر، يا بحر، هيلا هيلا يا بحر. أهلا وسهلا فيكم أصدقائي بحلقة جديدة ومميزة من برنامج هدي يا بحر. حلقتنا لليوم حلوة كتير أصدقائي، معانا قرية أو مدينة من مدن فلسطين. خلينا نطلع هالفاصل ونتعرف عليها ونرجع لكم. هيلا هيلا يا بحر. هذه الكنى وهذيك البركة عين الحنية. هيلا هيلا يا بحر. إذا يا أصدقائي معانا لليوم قرية الولجة. طبعا الولجة بفتح الواو واللام قرية عربية تقع في جنوب غرب القدس في منتصف المسافة بين قريتي الجورة وبتير. سميت باسمها نسبة إلى الفتحة الطبيعية التي تلجها طرق المواصلات. بلغ سكانها سنة 1945 ميلادي 1656 نسمة. احتلها الأعداء سنة 48 وطردوا سكانها ودمروها، ويمر خط الهدنة في أراضيها الجنوبية، ولذا أقامت وكالة الغوث مساكن للاجئين ومدرسة ابتدائية فوق أراضيها الواقعة في الضفة الغربية. خلينا نشوف الفيديو لأحرار الولجة بمواجهات مع العدو بذكرى النكسة ونرجع لكم. هيلا هيلا يا بحر. هيلا هيلا يا بحر. ورجعنا لكم أصدقائي من جديد. طبعا إذا أصدقائي بحب أنوه إنه إحنا لفينا مدن وقرى فلسطين حسب الحروف الهجائية من الألف للياء، واليوم وصلنا لحرف الواو وضايلنا حرف واحد وبنختم الحروف الهجائية بحرف الياء، وبنختم الموسم الأول إن شاء الله من برنامج هدي يا بحر. وبتمنى نكون بهالسنة قدمنا لكم المتعة والفائدة وعرفناكم على وطننا الحبيب فلسطين. فاصل عن الولجة ونرجع نكمل حلقتنا. هيلا هيلا يا بحر. موطني موطني الجلال والجمال والسناء
والبهاء في رباك في رباك، والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك. يا بحر ورجعنا لكم أصدقائي من جديد. طبعا يا ريت تتواصلوا معنا على صفحة قناة برايم أو على برنامج هدي يا بحر وتخبرونا عن رأيكم ببرنامجنا واقتراحاتكم. برضو هلأ رح نطلع ونشوف الجدار العازل للأفعى السامة اللي بناه المستوطنين في بلدنا الحبيب فلسطين، ونشوف بالولجة لا تغيبوا. هيلا هيلا يا بحر موطني موطني، الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك في رباك، والحياة والنجاة. يا بحر طبعا أصدقائي الحلقة الجاي تابعونا، رح تكون عن يافا، وختام الموسم الأول رح تكون ضيفتنا النجمة الكبيرة أمل قطامي. خلينا نشوف هالفيديو عن الولجة طبعا وبرضه راجع. هيلا هيلا يا بحر عارفين عن حالك؟ حليمة اسماعيل من وين انت؟ من البلدة. كيف تهجرتوا انتوا في النكبة؟ هجرنا وهجم علينا اليهود وشردنا. لما شردنا على الوسط، قعدنا في الوسط، وبعدين بعد الوسط رحنا على الخليل، ومن الخليل رحنا على ترمسعية. طيب وكيف حاولوا يطلعوك من الولجة همه؟ يوم طلعنا شردنا شرد. طب يعني في اي اسلوب اجوا قالوا لكم بدنا نسوي، بدنا نقتل، بدنا نهجر، بدنا ندمر، بدنا نهدم؟ منين كسينا منين ما شردنا الا 6 متر شبر. منين يا حسبت علينا. بس دخلوا يعني في دبابات، هم دخلوا في شو بالضبط؟ دخلوا علينا بالمدافع. يعني هم ضربونا. بلش يضربوا في الدور وبعدين الناس تهجروا في الدور ما هدوناش. ولا؟ اول ما بلشوا فينا طردونا. هم لو بدنا نظل ظلينا، بس احنا خفنا شردنا من البلد. شردنا وين؟ شردنا على بسطة المكتب. هيلا هيلا يا بحر هيلا هيلا يا بحر. ورجعنا لكم أصدقائي من بعد الفاصل. هبة كيف حالك؟ الحمد لله. حمزة كيف حالك؟ الحمد لله. أهلا. هبة احكي لنا شو بتعني لك فلسطين؟ أحد المساجد التي مسر النبي والمعراج، وأحد المساجد التي تشد الرحال إليها، والأرض المباركة. شكرا إلك. طيب يا ريت تسمعينا الآن قصيدة. ديار السلام وأرض الهنا، يشق على الكل أن تحزن، بنفس أردنها السلسبيل، ومن جاور ذلك الأردن، لقد دافعوا أمس دون الحمى، فكانت حروبهم حربنا. فقل لليهود أشياعهم، لقد خدعتكم بروق المنى، وأن تهجروها فذلك أولى، فإن فلسطين ملك لنا، وكانت لأجدادنا قبلنا، وليس الذي نبتغيها محالا، وليس الذي رمتم ممكنا. الله عليك يا هبة. حمزة كيف حالك؟ الحمد لله. عمرك زرت فلسطين؟ طيب لو زرتها شو حابب تعمل؟ أروح أزور مسجد الأقصى وقبة الصخرة. الله عليك يا حمزة، وإن شاء الله كل واحد فينا بده يزور فلسطين يا رب يزورها. هبة عمرك زرتي فلسطين؟ لا. طيب شو أول إشي حابة تزوريه لو دخلتي فلسطين؟ مسجد الأقصى إن شاء الله برضه تزوريه. الآن يا ريت تسمعينا كمان قصيدة لفلسطين. فلسطين داري ودرب انتصاري، فلسطين داري ودرب انتصاري، تظل بلادي هوى في فؤادي، ولحنا أبيا على شفتي، وجوه غريبة بأرض السلبية،
تبيع ثماري وتحتل داري، ويرجع شعبي إلى بيت جدي، وأعرف دربي إلى دفء مهدي، فلسطين داري ودرب انتصاري. الله عليك يا هبة، شكرا لك طبعا. نرجع لك حمزة. حمزة، شو بتحب توجه رسالة لأهلنا الصامدين والمرابطين بفلسطين؟ الله ينصركم. الله ينصركم طبعا، شكرا لك يا حمزة. طيب الآن هبة، احكي لنا شو أشهر الأكلات الشعبية بفلسطين؟ المفتول والمسخن. المفتول والمسخن. طيب الآن هبة، احكي لنا عن اللباس التراثي لأهل فلسطين. الثوب الفلسطيني المطرز. شكرا لك يا هبة. طبعا الآن شكرا لك حمزة، شكرا لك حمزة، وشكرا لك هبة. حابة تحكي كلمة أخيرة هبة؟ بدي أحكي قصيدة. تفضلي. سأل الطفل الحائر شادي: يا أستاذي يا أستاذي أين بلادي؟ سأل الطفل الحائر يا أستاذي يا أستاذي أين بلادي؟ إني أسمعهم يحكون عن بيتي، عن وطني الغائب، عن كرمتنا والزيتون وربوع صادرها الغاصب. إني أسمعهم يحكون عن بيتي، عن وطني الغائب، عن كرمتنا والزيتون وربوع صادرها الغاصب. كل رفيق من رفقائي يحكي عن وطن ملئ دمائي، لكني لا ألقاه. لا تحزن فالدرب طويل، لكن لا نتعب أبدا. وإذا كنت اليوم بعيدا عن حي فستعود غدا. لا تحزن فالدرب طويل، لكن لا نتعب أبدا. وإذا كنت اليوم بعيدا عن حي فستعود غدا. حقق يسطع مثل الشمس وسواعدنا تطلع فجرا. فالغاصب في الليل القدس ها هو يصلى نار الكبرى، وستكبر يوما يا شادي لتعانق أرض فلسطين، وترى جند الحق جميعا حول الأقصى متحدين. قال الطفل الثائر فادي: يا أستاذي يا أستاذ أين بلادي؟ قال الطفل الحائر فادي: يا أستاذي أين بلادي؟ لا أفهم معنى للمنفى أو أعرف أسرار، لكني أحفظ أسماء دوما بفؤاد القدس وبسان وطول كرم. وحينما يحكون كثيرا عن بلدي، فيه البحر وفيه المرفأ. أحسنت سؤالا يا فادي، أحييت لدى الطلب الماء لأرضك يا ابن الدين. تنادي وتراك بعينيها البطلاء، في كلماتك أنت عظيم ورسوماتك تفرحني. أعطيت السامع يا فادي درسا في حب الوطن، وستكبر يوما لتعانق أرض فلسطين، وترى جند الحق جميعا حول الأقصى متحدين. إن شاء الله نلاقي كل جنودنا يا رب، وكل العرب يكونوا متحدين حول الأقصى. شكرا لك يا هبة، شكرا لك يا حمزة. الآن رح أعطيكم جوائز من رعاة برنامجنا في البداية جالاكسي بارك. تفضل حمزة. تفضل هبة. وبالتأكيد لكم هدية مقدمة من عيادة الدكتورة هدى القضاء، وبالإضافة إلى هدية مقدمة من استوديو طالب البشير. تفضل هبة. شكرا لكم. طبعا هيك بتكون خلصت حلقتنا يا حلوين، وعلى الولد جاي كنا رايحين. يا ترى الحلقة الجاي مركبنا راح يهدي وين؟ لتعرفوا أكتر خليكم لنا متابعين. تابعونا يوم الجمعة الساعة 9:30 صباحا، بالإضافة إلى العصر الساعة 3، برضه يوم السبت 8:30 الصبح والعصر الساعة 3، ويوم الثلاثاء كمان يا أصدقائي الساعة 8:30 الصبح والساعة 3 العصر. شكرا لكم، مع السلامة. يا بحر هدي